اختبار في الإنجليزية. كيف نقول أعطني؟ Give me. كيف نقول أنا متعب؟ I am tired. كيف نقول نسيت؟ I forgot. ضع لايك إذا أجبت الثلاث كلمات الأولى بشكل صحيح. كيف نقول مريض؟ Patient. كيف نقول مستشفى؟ Hospital. كيف نقول طبيب؟ Doctor. لا تنسى أن تضع متابعة إذا أردت أن تتحدث الإنجليزية بطلاقة. كيف نقول منزل؟ House. كيف نقول مدرسة؟ School. كيف نقول شكرا؟ Thank you. اكتب كم حصلت من 10 في تعليق. كيف نقول آسف؟ اكتبها في تعليق.